الشجرة. من غير المدرعات هنا. أيوة. تحية للجيش القوات المسلحة. أيوة. ماذا أخبارك؟ بدوي منورين والله بنورك يا بدوي. القوات المسلحة دي نحن لن نتخلى عنها إلا ندخل القبر. ما في كلام. أي. ولو دخلنا القبر الأجيال اللي ورانا. أي بينتصروا معاهم. ما في كلام شد. دوس. بعدين نقول نقفل اللايف ونرجع الناس المشتركة ولا كيف؟ اي والله. حماد عبد الله حماد. حاج حماد حماد. وصيتك لناس النهود شنو؟ والله اي شيء بخير وبركته. هي ما دام اتحررت ما في عوية ثاني، بس قربه قوي. اللي بيعرفوه لابد كلهم مربوط تفوه. واللي جانا بيركب بالكروزة. اي والله. يركب الكروزة في الكروزة. ايوه. والله يا عم حماد واللي جانا ده ما شاء الله زول يعني مناضل ود ما شاء الله، يعني رغم انه صغر سنه وكده والله ما قصر شت. ايوه. لازم حسن نديه حقه ان شاء الله من هنا. أيوة. بس المشتركه جت تجمعوا ندي ولي جانا وعبد الله جانا حقهم وعمكم الدعامه حقهم، ما في كلام جد. أيوة. الحاجه اللي قال لك هيك بيقولها لعبد الله جانا ما في كلام، بيقول مثلها ما في كلام. والله كلهم يستاهلوا، والله ناس شاركوا وناس رغم انه ما قصروا جد. دايرين تحيه لمستنفرين الغرية 31 من عمنا حماد، خليه يتكلم فيهم. حاج والله مش القرية 31، كل السودان ده أي مستنفر نفسه راودته أن يعز السودان نحن نزعل له الرحمن يمين عليه بخيراته ويمد لقدام، وربي يواليكم بالعافية ويديكم النصر في صباح هذا الفجر. جيش واحد يرفع راسي، جيش واحد يدوس العالم قدام يا عمك. يخش شغل يخش شغل يا شباب، يخش شغل. اللهم امين يا رب العالمين. يدخلوا لنا الشغل يا ناس المشتركة، اجمعوا المشتركة، ناس المشتركة اجمعوا عمك الليلة جايكم بالثقيل، لا الثقيل والله. ناس المشتركة وين يا عم؟ ما شايفينهم. المراليون وين؟ محمد عبد الله حماد منور يا حاج. يجيب سولون لايف بس من البيت. لا بس المشتركة؟ هاي. تمام. نضم لك علي الشباب يجوا شغل يا شباب. موجودين يا عمك حماد. وين ما شايفين المشتركة نهائي. اللي والله ميسر بيسلم عليك كبيس شير والله.